السلام عليكم لي ميتيو بيانفوني في لاشين ميتيو ناريمان. انا ناريمان. اليوم بغيت نهضر على حاجه تري امبورطونط نديروها في لا ميتيورولوجي، لا باز تاع لا ميتيورولوجي، لا باز تاع لا بريفيزيون ميتيو، واللي هي لوبسيرفاسيون ميتيورولوجيك. بون احنا في لا ميتيو واش لازمنا نديرو؟ لازم نعرفوا الحاله تاع الطقس تاع دوكا كيف راهي، باش من بعد لي بريفيزيونيست يديروا لا بريفيزيون ميتيورولوجيك. وين نديروا هاد لي زوبسيرفاسيون؟ نديروهم في لي ستاسيون دوبس. هاد لي ستاسيون كاينين بارتو في لو موند، كاين في لي زايروبور، كاين دي ستاسيون سينوبتيك لي ماشي في لي زايروبور، كاين دي ستاسيون au niveau des bateaux, c'est-à-dire des stations maritimes, ولا في des bouées météorologiques, c'est-à-dire spéciales pour la météo. كاين des stations automatiques, des stations météo automatiques، وكاين même des imageries satellitaires اللي نجيبوهم من les satellites باش نديرو بيهم les observations تاعنا. دونك هادو هما البلايص من وين نجيبو لي دوني تاعنا. انا راني حابه نهضر بوكو بلوس على لي زوبسيرفاسيون اللي ندارو au niveau des aérodromes في لي زايروبور يعني، وفي لي ستاسيون سينوبتيك، لي زوبسيرفاسيون سورفاس اللي يخرج فيهم ان اوبسيرفاتور ويدي لي دوني تاع لا تمبيراتور، لا بريسيون، لوميديتي، لا كوفرتور نواجوز. هادو هما صدير لي دوني اللي نحتاجوهم في لا ميتيورولوجي. و لي زوبسيرفاسيون اون التيتود اللي ندارو بلي بالونسوند. كيفاه زعما لي بالونسوند؟ سا فو دير واش نديرو؟ نجيبو ان بالون كيما راهي هكذا في لا فوتو، بلاصيو فيها دي انسترومون ميتيورولوجيك، نعمروها بالهيليوم ولا ليدروجين باش يعني تقدر تطلع، ونخلوها تطلع باش نعرفو واش راه كاين اون التيتود. Donc voilà les stations كامل اللي عندنا في le monde entier. Les stations وين يديروا les observations surface, c'est-à-dire au niveau de surface, sinon pour le métal, ou les observations يعني les stations maritimes اللي راهم في niveau تاع la mer ou les océans وين يبلاصيو des bouées embarquées، ولا في niveau تاع les bateaux يبلاصيو تما les stations les instruments météorologiques كلشي تكون تما une station وين يعطونا les observations اللي راهم كاينين في النيفو وين يعني وين البحر. فوالا دوكا هادوك لي ستاسيون اللي كنا نهضروا عليهم فيهم ان اوبسيرفاتور. هاد لوبسيرفاتور واش يدير لوبسيرفاسيون تاعو، يشوف الحاله تاع الطقس تاع دوكا اللي راهي هنايا وكلش، يكتبهم في ان ميساج، يدي هادوك لي دوني ويرسلهم. من بعد هاد لي دوني واش نديروا لهم؟ ليموهم فيما بيناتهم ويرسلوهم لي بيي لبعضهم بعض، باسكو كل بيي يحتاج لي دوني تاع البيي الاخر باش يدير لا بريفيزيون تاعو، بيسك يعني ما راناش في كواكب مختلفه، رانا في كوكب واحد. دونك كل بيي يحتاج لي دوني تاع البيي الاخر باش يدير لا بريفيزيون تاعو، ولا باش يعرف الحاله تاع الطقس اللي راهي دوكا على جال لي زافيون اللي حيجيو يعني من بيي لبيي، باسكو لازم يعرفوا الحاله تاع الطقس باش يعني لي زافيون هادوك يديروا حساباتهم باش يعني يعرفوا كيفاه يعني يهبطوا في امان وامن وسعاده وسلام. puisque les pays تاع le monde يعني ما عندهمش la même langue، ما يهضروش بنفس اللغة، donc ils ont décidé باش يتفاهموا على des chiffres de code اللي يكوديو بيهم هاد les messages اللي يبعثهم l'observateur باش يبقاو يفهموا على بعضياتهم. بعد ما يبعث الميساج c'est-à-dire l'observateur يبعث هادوك لي دوني، هذاك الميساج c'est-à-dire مكودي، الناس يديكوديوه يديشيفريوه وكلش، دونك يعرفوا الحاله تاع الطقس اللي راهي في هذيك البلاصه بلا ما يكونوا اوبليجي باش يتعلموا كاع لغات العالم باش يعرفوا الحاله تاع الطقس تاع اللي راهي يعني في كامل لو موند. هذه هي دونك هاد لي ميساج اللي لازم يبعثهم لوبسيرفاتور ويكوديهم لوبسيرفاتور، هاد الاوقات اللي لازم فيهم يبعث ان اوبسيرفاتور الحاله تاع الطقس ويكودي لو ميساج ويبعث فيها، هادو هما اللي غادي نهضروا عليهم في لي فيديو الجايين. هادو هما لي ميساج اللي غادي نكوديوهم ونقولوا كيفاش يتكوداو وكيفاش يديكوداو في لي فيديو اللي راهم جايين ان شاء الله. دونك سي بون، هذه هي لا فيديو تاع اليوم، يعني درت لكم هكذا حاجه تعريفيه علاه نبعثوا لي ميساج، كيفاه نبعثوا لي ميساج، لي ستاسيون اللي كاينين في لو موند وكلش. ان شاء الله يعني تكونوا استفدتوا منها غير شويه برك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.